عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم من جديد. اليوم باش نحكيو على اوتي يفيد الناس الكل. يعني الفيديو هذا في نصيحتكم، دونك ما تفوتش الفيديو ولا ما تزابيوش. نورمالمون الناس الكل وانت معاهم اللي تسمع فيا عندك سمارت فون، واكيد راك تخاف كان التليفون تاعك يضيع ولا يتسرق وما تنجمش كيفاش ترجعه. علاش انا نحكي هكا؟ يقول قايل كان التليفون تاعي يضيع ولا يتسرق نجم نلقاه بالابليكاسيون تاع جوجل اللي هي جوجل لوكاليزي. يقول لك اوكي انا معاك، مي الابليكاسيون هذه ما تمشي كان ما يكون الجي بي اس محلول، وانا بالطبيعه مانيش باش نخلي الجي بي اس نتاعي 24/24 يمشي لوجيكمون. هذاك علاش احنا في الفيديو هذا باش نحكيو على ابليكاسيون هذه اسمها سيرفيس سيكوريتي. ابليكاسيون يعني انتي فور ضد السرقه، تحمي لي سمارت فون نتاعنا من السرقه ولا من الفارق ولا من الضياع. باهي، شنو هي الابليكاسيون سيرفيس؟ في الحقيقه هي ابليكاسيون بازي على الكلاود، يعني الكنترول نتاعي على التليفون مش يصير من الانترنت، مش يصير من الكلاود. الابليكاسيون هذه هي ابليكاسيون انتي فول كومبليت، يعني تساعدنا باش نلقوا السمارت فون نتاعنا اون كاو انا نسيت التليفون حطيته، اون كاو انه التليفون ضاع اي سورتو تسرق. الناس كلها تخاف انه التليفون نتاعها يتسرق ولا يضيع، ما تلقاش كيفاش ترجعه ولا تعرف شكون هزو كل شيء. دونك الابليكاسيون هذه تساعدنا برشا. انا دونك شنو نجم نعمل بها السيرفيس؟ الابليكاسيون هذه شنو نشربها، شنو نجم نعمل بها؟ ريالمون نجمو نعملو برشا حاجات. احنا دونك توا باش نحكيو على ليسونسيال، دونك بعد احنا في الانستالاسيون وكل شيء، دونك باش نشوفو شنو هما لي فونكسيوناليتي نتاعها يعني وحده بوحده. دونك جلوبالمون نجمو نكونترولو التليفون نتاعنا ا ديستونس دوبوي يعني السيت ويب هذايا serverless.app.com. نجم كيف نكونترولي التليفون نتاعي ا ديستونس يعني بار اس ام اس. كيف نجم نفيريفي الكارت سيم نتاعي، نجم نطلع اللوكاليزاسيون نتاع التليفون. شنو معناتها؟ يعني انا نكتيفي جي بي اس حتى ولو هو مش اكتيفي، انا نكتيفي جي بي اس، يعني نبعث روكيت من البلاتفورم للتليفون نكتيفي بها الجي بي اس، ووقتها نجم نطلع يعني بالماب نطلع التليفون نتاعي وين موجود. كيف نجم نلانسي نلار، نجم نفسخ كان عندي بار اكزومبل كارت ميموار تاع تصور فيها فيها دي دوني بيرسونيل خاصين بيا، دونك نجم نفسخها. كيف نجم نفسخ الميموار انتيرن نتاع التليفون، نجم نسكر ليكرون تاع التليفون افيك ان كود، يعني نصنع الكود انا على البلاتفورم نبعثه للتليفون، ويعني نسكر ليكرون ما ينجم يحل ليكرون الا ما يعرف الكود اللي انا عملته. كيف نجم نعمل انريجسترمون دي سون، يعني اون كاو انه السرقه بار اكزومبل التليفون فيديو وهو يحكي كل شيء، نجم انا ننسي انريجسترمون دي سون اترافير الميكرو تاع التليفون تاعي، ويتسجل لي الانريجسترمون ويتبعث لي انا على البلاتفورم. كيف نجم نعمل لونسي دي كابتور ديكرون، نجم نليستي اي ابل دخل وخرج على التليفون. كيف ميساجات، دونك نجم نليستي الميساجات الكل، نجم نليستي لي زابيل الكل. كيفاش نجمو نانستاليو لابليكاسيون هذه على التليفون نتاعنا؟ عندنا دو فاصون، يا نانستاليو لابليكاسيون سيرفيس فون سيكوريتي من بلاي ستور، سينو نجمو ندخلو على جوجل يعني على البلاتفورم تاع serverless.app.com ونتيليشارجيو لابليكاسيون دونك ديريكتومون. نمشيو للجوجل دونك ونكتبو في الريشيرش سيرفيس، دونك بعد ندخلو على البلاتفورم دونك serverless.app.com. بعد ما تتحل دونك هنا نجمو نشوفو شنو نجمو نعملو بالضبط، دونك اللي فسرناه واللي حكيناه الكل تنجمو تلقاوه على السيت اوفيسيال نتاعهم. بعد نمشو للمنيو نمشيو تيليشارجي، دونك نهبطو شوي نمشو للفيرسيون دونك ستاندار ونعملو تيليشارجي، نستنو التيليشارجمون لين يكمل. اون فوا تيليشارجات دونك نمشيو اوفرير، بعد نعملو انستالي. اون فوا سي بون نعملو اوفرير،
هنا نعطو لي بيرميسيون l'application على التليفون. دونك نمشيو اكوردي لي بيرميسيون ونعملو اوتوريزي على كل شيء. يعني هنا par exemple autorisation pour voir les messages SMS كيف les appels، يعني les autorisations الكل. بعد نمشيو نعملو autorisation هذه نكتيفيوها. optimisation de la batterie نعمل autoriser. هنا modifier les paramètres système دونك نجمو نعملوها بعد une fois نعملو كملنا نعملو terminer. بعد تخرج لنا الانترفاس هذه دونك تاع سيربروس. en cas où احنا عندنا كونت دونك نجم نعملو كونيكسيون ديريكت، سينو نمشيو نعملو كونت، نعملو كري ان كونت سيربروس، نعطيو هنا النوم تاعنا، يعني النوم نتاع اليوتيليزاتور. باغ اكزومبل نعطيو سامي، نعطيو مود باس، كيف نعملو كونفيرمي باسورد. بعد ناخذو نعطيو لادريس ميل نتاعنا. انا مش نستعمل ادريس ميل نتاع ان كونت دو تيست. انتوما بالطبيعة مش تستعملوا الميل اللي متاعكم، يعني اللي تحبوا عليه. كونفيرميو الميل. دونك بعد نمشيو لي ان كونت اون فوا كملنا لي دوني الكل. دونك ناكسبتيو نعملو لي ان كونت. دونك نتعداو لي كونيكسيون une fois c'est bon. دونك تتحل لنا الانترفاس تاع الابليكاسيون على التليفون. دونك نجمو باغ اكزومبل هنا نعملو موديفيكاسيون للباسورد. كيف عندنا هنا نجمو نعملو دونك نعملو كاشي لابليكاسيون، نحطوها انفيزيبل. نمشو للمود ادمنستراتور، دونك نعملو اكتيفي، نعملو بروتيجي l'application. دونك شنو نجمو نعملو اكتيفيو فونكسيون هيك. دونك اي حاجة نجمو نكونفيغوريوها من l'application موبيل. دونك كان انا عندي ان كونت تاع دروبوكس يعني للسوفغارد، دونك نكتيفيه من هنا. سينو نعمل سوفغارد يعني للفيشيات نتاعي على جوجل، هونكا او انا عندي ان كونت جوجل بيان سور. كان انا نجم نعمل فورماتاج ا ديستانس، دونك نوتوريزي الفونكسيون. فورماتاج للكار اس دي كيف نوتوريزي الفونكسيون. historique de la localisation activée. capture vidéo كيف activé. en cas où انا استحقيت باش نعمل موديفيكاسيون، دونك ندخل على l'application موبيل ونعمل الموديفيكاسيون نتاعي. vérification de la carte SIM. هنا نحط شنو ما يعني النوامر اللي انا نحب نتبعهم. بالطبيعه النيميرو نتاع التليفون، اون كا او باغ اكزومبل انا عندي دوبل بيس في التليفون نتاعي، يعني نستعمل في زوج نوامر. دونك شنو النيميرو اللي نحب انا باغ اكزومبل الكونترولي؟ عندي البيس اكس نحب نكونتروليها، دونك نحط هنا النيميرو التليفون. ونحط لابليكاسيون كاشي. دونك بالفاسون هذه كان انا نخرج الابليكاسيون ما عادش
تظهر لي في التليفون. دونك يبقى لنا كان نحلو البلاتفورم ونشوفوا كيفاش الكنترول يصير ا ديستانس.